تشاهدون في هذه الحلقة. Press start. هذا اللي كان يشطح مانيش انا. كلمي روحك. على السلامة قوي بربا يا زلمة. اوس اوس انا باش ندير لكم gameplay جديد وحلقه جديدة. خوتي راني قررت واخيرا اني في قناتي تاع اليوتيوب راح ننشط لكم، يعني كل يوم يومين max 3 ايام راح تكون كاينه حلقة جديدة. على بالي نهضر برك. المهم خوتي في هذا الفيديو رايحين نلعبوا GTA 5، ورايحين ان شاء الله كما نقولوا حنايا نديروا واحد الشخصية اللي يهضر باللغة القبائليه او اللغة الامازيغية، عفوا قبيليه. ربها. اهم حاجة خوتي نتمنى ان شاء الله انكم ما تفهموش هذا الفيديو انه عنصري او انه كما نقولوا حنايا تمييز، والله ما باليش كيفاه، رانا غير نضحكوا ونقصروا في هذا الفيديو خوتي. ما تنساوش في نهاية المطاف انها راهي مجرد لعبه فقط، يعني الناس الامازيغ والله الناس اللي راهم يسكنوا يعني قبيليين، احنا عندنا في سطيف يقولوا قبيلي، فما تفهمهاش بالنقص الله يحفظك. please please اذا كنت قبيلي امازيغي والله جزيري ولا ايا كان، اهبط لتحت دير لنا j'aime في هذا الفيديو و subscribe، رانا قريب نلحقوا 200,000 abonnés. اي subscribe subscribe. وثاني هنا خاوتي هاو الانستغرام ونيمو تي في خاوتي، ارواحوا كل يوم رانا live في الانستغرام من ارواحوا برك خاوتي، ديرونا follow لاو وما نطولش لكم بزاف خاوتي، راح نخليكم مع ال gameplay. وقبل ما ال gameplay كذلك خاوتي الديسكورد نتاعنا خاوتي راه طاغي، اكبر ديسكورد in Algeria mothers and fathers. ما نطولش عليكم بزاف، let's go. نلعبها قبيلي مرفهه يا جماعة، نلعبها قبيلي مرفهه. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. اش راك اخويا انت اللي مدايرني الشابو لابس لي ال couleur نتاع الخضرة نتاع الطبيعة، راك لاباس؟ راني لاباس الحمد لله. انت قبيلي؟ بالك. شوف ديرني قلنا نديروا حفلة نتاع الامازيغ نتاع الذكرى الوطن الذكرى العالمية، لازم نديروا احتفال، نروحوا عند ال poste police نجيبوا ال contrat نتاع ال confirmation باش نديروا الحفلة. اها. ترك تجيب لنا les problèmes نتاعي. لا لا وش بيك صاحبي، هاي نروحوا كيف كيف، ما تخافش ما راح نخطفك ما والو، انا عندي دراهم عندي كلاش. ركب صاحبي بسم الله، روحوا ال poste police. اسمع يا اخي تعرف تهدر تفهم شوية في الفرنسيس ها ومنا. الو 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 اهدر معايا صاحبي، انا اللي يسكتني ما نحبوش. قرب la police. البوليسيا البوليسيا. السلام عليكم. السلام عليكم عمي البوليسيا. السلام ورحمة الله مواطن، تحياتي. تحياتي. يقول للناس سنة سعيدة، ماكش تشوفني اليوم الذكرى الوطنية نتاعنا. سنة سعيدة مواطن. سنة اسمعني يا عمي البوليسيا، قلنا جيت ندي contrat تاع ال confirmation تاع situation باش نديرو حفلة نتوالى ال garage public نتاع لابول نتاع المواطنين. واش بيك ولا سيري واش بيك؟ voilà نديرو حفلة، نديرو المخ، نديرو كلاش شغل هذاك اللي كلش كيجي الوزير نروحو نهضروا معاه. لا لا وقت يجي وقت يجي لنا الوزير. c'est pas sérieux. بس خرج بينا ديرني عاد نديرو حفلة بلا قانونية، رواع بلا كواغيط، رواع نلمو الغاشيه، نلمو الغاشية ونبداو. اسمع عمي البوليسيا، اشوف انا راني درت لكم التبليغ وانتم راكم ما مديتونيش ال confirmation تاع ال situation. تحملوا. انا ما نعطيها لكش، انا تجي وزير. اسمع راني انا عندي بالدراهم يا انا نشري البلاد كاع تقول لي اش بيك تشوف عندي بوغاتي شيرو؟ دراهم وكاع تشوف. انا تشوف خليناش نزهاو. بصح ماك تقول لي انا، قولها الوزير هو. اسمع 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 البوليسيا. oui. انت بالي بلي راك خاصك دراهم، شوف دوك نضمن لك، شوف على عود كاريه 5 سنين ندير لك l'avance payée، تولي ساكنني 5 سنين باطل. بس على بالك هو مواطن ديال محاولة رشوة. Oh Allah the Almighty. الله الله. شكون محاولة رشوة؟ لا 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 خير فعله خير يا ديرني الخير، ديرني الخير. دير الخير. الرشوة كي مثلا عود رايح لي للحبوس وديرنك اعطينك مليون. فهمتني؟ عطيني الدراهم باش نخليك نعطيك l'autorisation. هذه ماشي رشوة. لا لا هذه راه باه نديرني الزهوة. لا لا الوزير راه قولها. السلام عليكم، راك شوفني هكا عطيتني 5 سنين نتاع السكنة نتاعك وحدك، ربي سهل. راك تشوف ما يحبوش هذو، خلي دوك يقعد كيما راه في السخانه في البرد كيما راه يدخلني 2 ملايين للشهور، جيت مسخرني بيا. عادي. قولني انت قد خاصك دراهم، نمد لحبيبي انا نفسخ. جيب برك والله. نفسخ اخويا، اصبر شو دوك نزول لك الدراهم. ايا بسم الله نبدا نفسخ لك الدراهم. بصح شو ما ديرنيش الخيانة وديرني كريسيني كي شتني غانيه. jamais وش بيه. ايا كذي 10,000 من عندي. ايا بسم الله. عليكم السلام ورحمة الله. عندكم فيكسيات عندك؟ والله ما كان. هادشي واحد كيما انت يجيني اللي عنده الاخر يقولني ال first kit. هادشي عندي بوغاتيا. اها حط صباعك، حط صباعك اخ ماجه، حطني صباعك ديرني عيبه ودي عيبه. اسمع عيب ينعذر. كيروس قسم قاس. اما رحت عند لابو يا حسن. لا حبيبي احنا ما نستعرفوش بالامازيغ. شنو قال وراه؟ ناني اوماي وا مو شينديرو. لا لا وراه هبطني هبطني هبطني. شكون؟ ارواحني. شنو قلتني؟ العنصرية. ارواحني تمييز العنصري. او هذا الشبلق. انت يا خالد اسمحني على الكذب. وراه هبطني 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 هبطني. اضربناه بدماغ. فحت ركب. عندي راح برك. هاي الامازيغ درنا المشاكل وائل. السلام عليكم. الميكانو. الميكانو. اسقس المرقاز لاباس ولا؟ الباب. اليوم قتلتك. جيني الموس جيني الموس جيني. يا طيرني الباب نتاع البوغاتيا. رانا عند الميكانو دوك يسقمها لنا. لا لا اسمع ركبني. لا لا كيفاش دوكا؟ 3:28 AM. السلام عليكم. اها درنا les problèmes. السلام عليكم. عمي الدولة. السلام عليكم ورحمة الله. درني الوزير جاني. اوه شحال شباب. قاري مواطن دقيقة. قاري مواطن. اسمحني كنت نكوني في المركز بمناسبة السقاس المركز اصبرني. صاحبك اروى. ما كان لا تقاري ما كان يا علاش كنتني قال ما كان لا تقاري خماج. لا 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 انا نهبطني. علاه نهبطني؟ oui ال chauffeur دقيقة نزل. علاه؟ مواطن نزل. نزل نهضر معاك. حقرتني كي عدني قبيلة. العنصرية. عنصرية حقار. لا ما كان لا. اصبر انك يكمل مرقازتي. انا كنت نص مرقازة برك دقيقة اسمحني. اصبر نخرج زيت زيتون. اصبر. سربيني بسطني يا زيت الزيتون بسطني. اصبرني ندير زيت الزيتون بالكوتشوب. هاك. لا الله. ندير الاول عندك. انزل الشوفير. اوه زيت زيتون. زيت زيتون. انزل موا الاخر. اصبرني. لا لا عندك اندر زوج تاع اندر. قاعد ناكل في زيت الزيتون. شوف لي هذا. زميل عنده رخصة. دوك نشوف له. اروح انت النيجرو اروح. اروح. مرقاز بزيت الزيتون. نعم نعم. زيت الزيتون زيت الزيتون البقبق. ايه تقشيره. نبت لك الشعر يا ما عرفت. هذه ما تقوليش بلي هذه لوطوغي تاع الورد تاعك تاع البوك. هذه هي الورد هذه ولا؟ والله ما نكذب عليك لقيتها مكاريه ديتها. هي تعجبني يا كركاتني يا نعم. الشعر يا هذه قال لك حليلي حليلي قلي قلي. راك ديرني راولي كايلي كايلي راوي فورني في الهواء راوي يطيرني. لا لا يا حليل يفور ليه. الله اسمعني هذوك هذا البوليسي راه صامتني فهمتني. ما تخاف يا ودي. شوف اسمع. ولا لا؟ ما عندني ni permis ni والو. راني هكذاك راني حطبها. c'est bon كاش ما عطيتك الغرامات. ايا c'est bon. شنو؟ علاش بدتني الغرامة؟ حقر ودي حقر في الحقاري تروح تدير غرامة. حسبي الله ونعم الوكيل. permis OK. اصبرني دوك تشوفني. كل واحد اساسان كريميندان اساسان كريميندل. ديروني تجيبني حقي تجيبني حقي اقسم بالله. اساسان ديسدني اساسان ديسدني. يا خطفني بوليسيا. اطلعني ارواحني اطلعني نذبحنيك. اطلعني عن الراس نتاعك. اطلعني والله غندقك. ها والله غندقك. اخطيني. اطلع. ايوه احكموا احكموا. جاوني. السلام عليكم. c'est bon هكذا راني ديرني. مريقلني كرافطاني في القمة الجنيه. ديرني bracelet، ديرني bracelet في يدك. سمحي لي اختي، شنو؟ سمحي لي اختي معليش. اصبرني نضرب، اصبرني اجبدني اجبد. تقولني يا اختي، تقولني يا اختي، تقولني يا اختي. روحي روحي برا، روحي. لا لا قال لي روحني برا. تشوف جبدني شا، جبدني تشوف الزفيطيه. شوفني طبيب ما تضربنيش، هات لي المقص، هات لي المقص، جبتني المقص، هاتني تشوف بعدني انا نقول هابدني. c'est bon السلام عليكم. ادرني ما تمسخرنيش بيا. يخدمني الشتاء. الو الو، اضربني الشتاء مواطن. تحشمنيش؟ ما عرفتكش. لا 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 لا. تاني خطفتني البوليسية. اي والله. تحشمنيش، درت لي المشاكل. راني شيت على جالك. ها مليح. لا لا، صحابك اللي خطفوني ربطوني البوليسية، انا دقيتو برك. دكيت له الموز برك. دكيت له الموز برك يا صاحبي. شوف يا فاشل. اسكتني يا، اسكتني يا، ما تبهدلناش. السلام عليكم. المحامي انت هو الفاشل اللي داروني كل شيء تضربوني. انا هذا هو الفاشل. اركبني اركبني معانا نروح نديروا لنا عصابة. اركبني. لا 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 ما بركبش، ما كان. المني قطوشه. راس حيبك، جيبو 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 جيبو. اركبني اركبني اركب اركبني. هربني هربني. بانينو اركب. هذا واسمه بانينو. بانينو. كيما خويا الصغاور. بانينو والله كيما خويا الصغاور. و l'essence l'essence. صبرنا شوف، انت ما jamais شفتو كاش يدير لي l'essence. قلنا لكم انا ما درتش الاحتفال. انتما حاجة تخطفوني البوليسيه. ديروني psychiatre في راسكم. هادو بزاف واعرين هادو. اش بيكم صاحبي؟ ما ديرونيش نخطاوف. انا تخافشني شت هادي سانسو كاتباشيا اتميني وما تطيحنيش. تخافنيش. لا اش بيك، حاسبني حاسبني ليكس ماكس تي ماكس. اش بيك؟ عندك طوموبيل مليحة. دوكا ديرني نروحو لسمو الكباريه. لا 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 لا. اسمعني، انتوما راكم تزنوا زوج قناطر اللي من اللور نتاع يما تماك، جيت تمسخرني بيا تقولني مالت لي. ما حبتش تطلع. زيد زيد. والله ما حبت لي تطلع لي. لا لا، درو دزون درو درو دزوني. دزني دزني دزني، هبطني دزني هبطني. قالت لي ما شرير. انا على الراس نتاع يما تماك. بدا الباب على علاوه علاوه على وش لت لي ما شر. ربي هزني معاك الباب لحوني في ال pare-chocs. si si démarrer démarrer. بسم الله. دزني دزني. هاي تولي marche arrière. طبع طبعني طبعني. ربي زيد طبعني زيد. اصبر ننزل. دزني هبطني انت قاعد ركبني معايا كلب غل حمار. الناس دزو انت قاعد اللي كلب طفوله. اصبر. اعصرني. زدني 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 زدني. اعصرني اعصرني. زيد زيد. ربي ربي. C'est bon c'est bon c'est bon. زيد زدني شوية coup de main. لا c'est bon c'est bon c'est bon. لا لا البات تماك جيب الباب على الاقل ديرني réparation بعد. راه جيبني حطوني حطوني هكذا راك سبربوحي هكذا دوك يضربك الهواء للعوره. شوفني. استغفر الله. لا اله الا الله. اشني رقصتوني مليح، درتوني شطحني. شكون اللي تعراني؟ اش بيك انت؟ واش عندك علاقة بالعرا؟ قدرني روحك يا صاحبي. تعراني ما تعرانيش ما تعرانيش. اروحنا نشربوني زيت الزيتون حلال. انا هبطوا لتحت نلعبوا شوية بيار. انا هبطوا هاي نلعبوا شوية بيار. Normal. فسني على راسي. يما تماك. صبرني جبدني. لا لا كاين غير بولات الحمور. اشنو دا؟ كا والطايو. معليش نشوي فوق الطابله معليش. تحرقني يما تماك لهنا. جبنا ياسر جبنا ياسر. اشويني اشعني. تحرقنا. عيط لي pompiers عيط لي pompiers. يا لا لا اصبرني. تحرقت تحرقت. لا اخرج اخرج اخرج. حبس الغنى حبس. جور جور. تحرقت تحرقت تحرقت. اخرج اخرج عيط لي pompiers عيط. عيط les pompiers، عيط، تحرقت البيار تحت. جاو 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 les pompiers. جاب الدولة. عيط عيط. جو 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 جو. وراهم.